شنو جاي يصير بالولايات المتحدة الأمريكية؟ صدمة جدا قوية، فحط لايك وشارك الفيديو، هذا مهم إلك ولكل عائلتك. الولايات المتحدة الأمريكية قررت زرع جميع منازل الولايات المتحدة الأمريكية بها كاميرات، بحيث راح يخلون كاميرات على كل المنازل وعلى كل الشوارع. النقطة الثانية، راح يسحبون جميع جهاز أو تليفون من الأطفال اللي عندهم موبايلات بالولايات المتحدة الأمريكية. إغلاق التليفونات ليلا وما حد يستخدم أي تليفون نهائيا. جميع العوائل راح تكون مراقبة وما يكون عندها تليفونات. هذا شنو سببه؟ سببه راح تصير أشياء كلش غريبة بالعالم، اختفاء ناس، ناس تشوف كائنات حية، شوف ناس كائنات فضائية بالشارع. راح الكاميرات راح تتداول هذا الشيء، والناس خايفة جدا، وأغلبية الجالية والناس بطلت أولادها بالولايات المتحدة الأمريكية. وحاليا أشياء خطرة جدا جاي تصير بالعالم. منو جاي يسوي هذا الشيء وليش جاي تنتشر هاي الأشياء؟ ما نعرف. كتبونا آراءكم، واللي بالولايات المتحدة اللي يشوفون هذا الفيديو خلوا ينطونا رأيهم صراحة.